بصل. oui مرحبا يسوى. أمشي كتير مصطفى لاباس. مرحبا بك. رانا كيما يعطيك العادة. الصحة وسمح لنا. اسمع، pas problème، واش معناها؟ راك كالعادة دايما. وليدي toujours الدراري هادو. يعطيك الصحة وسمح لنا بزاف بزاف بزاف، وربي يجعلها إن شاء الله في ميزان حسناتك. نتمنى لك بزاف حوايج. ما كاش مشكل، حاجة نقدروها ما كاش. يعطيك الصحة، يعطيك الصحة. نبداو كيما العادة. واش تاكلوا كاع؟ هذا ما عرفتش نخبر على بالك. جا مسيو لوني قال لي درتيها ثقيلة بزاف، زاد لوها. ها؟ انت واش يحب الطفل الصغير وما الطفل ولا كبير، ما نقولوا يحبها. نقولوا وحده ماشي مليحة، كي تبدي فيها نقولوا هكايا خضراء ولا صفراء حمراء. أنا جايبتها نعرف نخلط. تعلمي تعلمي تعلمي. تعلم. obligé تعلمي. صافي حتى دير لها الماء باش تخلطها. خير من la routine، على بالك les élèves راهم عايشين la routine. Ok.